السلام عليكم، اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير، اموركم مزيانه. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. غادي نشارك معكم madeleines اللي اقتصاديين، ما فيهم لا حليب لا ياغورت لا والو، اقتصاديا فعلا اقتصاديين، وكيخرجوا كمية كثيرة. ببيضه وحده كتخرج لينا 19 حبه، وكيجيو طالعين، كيجيو رطبين مفشفشين زوينين، كيعجبوا هكا الوليدات. اللهم تنقصي لهم من السقاطه ديال الزنقة وتصايبي لهم شي حاجة في الدار اللي اقتصادية وعارفه اشنو مدايره فيها. المهم نخليكم مع الصور وندوزو الطريقة. على بركة الله غادي ناخذ واحد الاناء اللي غادي ناخذ شي اناء هكا غادي ندير فيه بيضة، غادي ندير فيه بيضة ديال البيضة درجه حرارة المطبخ، احسن درجه حرارة المطبخ، غير بيضة وحده مع sachet ديال ال vanille، sachet ديال ال vanille، واحد القبيصه ديال الملحة وثلاثة المعالق كبار ديال سنيده، ثلاثة المعالق ما عمريش بزاف. غادي نطرب هادشي كامل مع بعضياتو، غادي نطرب هادشي مع بعضياتو، وغادي نزيد جوج معالق ديال الزبدة مع جوج معالق ديال الزيت، الزبدة ذوبتها في ال micro-ondes مع جوج معالق ديال الزيت. غادي نزيدهم الخليط وغادي نطرب، وغادي نزيد لهم نص كاس ديال الماء يكون غليان طايب ما طايب، غادي يعطيهم واحد البخار طالع منه. غادي نضيفو تدريجيا باش ما يطيبش لينا هذاك البيض. بالنسبة لهاد سمحوا لي هنا تمسح لي المقطع ديال فاش كنت كنضيف الدقيق، غادي نزيدو الدقيق على حسب الخليط مع sachet وحده خمارة 8 غرام صافي. غادي تبقاي حسب الخليط تخلطي حتى تحصلي على الخليط بحال ديال الكيك تماما. غتاخدي هاد ناخذ هاد ال moule ديال les madeleines، عندي هذا ديال كل وحده معلقه كبيرة، غادي ندير في كل وحده معلقه كبيرة عامرة كيف كتشوفوا. الا ما كانش عندك هاد ال moule يمكن لك ديريه في ال moule هكا ديال الكاب كيك، راه نفس النتيجة. درت حبيبات الشوكولاط كيجيو هنايا زوين هكا حبيبات ديال الشوكولاط اختياري، يمكن لك ديري لوز effilé، يمكن لك ديري لوز concassé ولا كاوكاو ولا اللي عندك، يمكن لك maximum واحد ربع ساعة ديري حتى حاجة تخليهم غير هكاك. وإلا ما كانش عندك هاد ال moule ديال ال madeleines يمكن لك ديري ديال الكاب كيك، راه نفس النتيجة كتخرج معاك. راه شفتو ما فيهم لا حليب هكا. غادي ندخلهم للفران يطيبوا غير بالماء وكيجيو زوينين فعلا، كيجيو زوينين ربع ساعة كيكونوا واجدين. تجربوهم وغتعرفوا علاش كنبان مع هاد. المهم غادي ندخلهم للفران يطيبوا، غادي طيب لي الدفعة الاولى وغادي نحيد زعما كمية كثيرة اللي غتاخذ لك الوقت، راه فيها غير معلقه راه كتطلع وكطيب. المهم هنايا راه من بعد ما خرجتهم من الفران كيف كتشوفوا راه مازال سخان ال moule، ما قدرتش نشد هكا بيدي، دغيا كيتحيدوا من ال moule مباشرة. غادي نحيدهم، ما كيلصقوا لا في moule لا والو، دغيا كيتحيدوا من ال moule. شفتوا راه صافي غادي نحيدهم هكا كاملين وجاو زوينين صراحة، يستحقوا تجربه. وكيف قلت لكم محمرين من الفوق ومحمرين من التحت، كيجيو صراحة زوينين نص كاس ديال وكيعجبوا الوليدات. صافي غادي نزول هاد الكاب هاد عفوا، صافي غادي نحيدهم ونكمل الخليط اللي بقى ليا، الكمية اللي بقات ليا. المهم الدفعة الاولى كانت فيها 12 حبه. دابا غادي نعمر بنفس الطريقة، غادي ندير كل وحده فيها معلقه، غادي نكملوا وغادي نزينهم هكا ثاني بحبيبات الشوكولاط، وغادي ندخلهم للفران يطيبوا. الفران مازال شاعل سخون، غادي نخليهم يطيبوا. هنايا كملتو بنفس الطريقة، دخلتهم الفران كيف كتشوفوا راه كيجيو زوينين، كيجيو طالعين محمرين من تحت ومحمرين من بعد ما طابوا حيدتهم من ال moule. راكم شفتوا دغيا كيتحيدوا من ال moule، وشفتوا الشكل ديالهم كيجيو زوينين صراحة، وكيجيو طالعين ورطبين بصراحة. هذاك النص كاس الماء كيعطيهم واحد الهشاشه. جربوهم بهاد الطريقة وبهاد المقادير الاقتصاديين كيف شفتوا، وكمية تبارك الله راه كثيرة. نتمنى تجربوهم لوليداتكم هكا المدرسة ولا ال goûter ولا في الصباح الفطور، بصراحة كينفعوا وكينقصوا عليك هكا السقاطه، ديريهم ليهم يديوهم معاهم المدرسة. وكيف قلت لك مصايباهم على يدك، عارفه شنو دايرة فيهم. نتمنى يعجبكم الفيديو، وإلا عجبكم ما تنسونيش من واحد like واشتراك بالنسبة للبنات اللي مازال جداد. خليت لكم الراحة، السلام عليكم.